شسوي لها السعادة يمه؟ هبا ثبتها ملح كلكم خرب انه هاي حلال حرام حطه بالفرن يمه. علي خافك مش سترايك. طب انه ترجيف الظهر دثرون بص ايدي انشلت. والله بانه سمكة البيضة هاي لوش هيك افراح اول مرة اجي يصير عندي حيوقعني حبشكلات، خاف اطلعها.